السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي عالم اكرام للطبخ والحلويات. اليوم فيديو جديد على القناه واللي جبت لكم فيه واحد البريوش اللي كيجي قطني ولذيذ بزاف ويحمر لك وجهك قدام ضيوفك. كيجي الشكل ديالو رائع وكذلك المذاق كيجي رائع وبمكونات اللي موجوده في اي بيت وما نحتاجوش لوقت طويل باش يخمر لينا. ندوزو للمقادير. عندنا 2 كيسان ديال الحليب اللي يكون دافي من قبل باش يسخن وانما دافي. عندي هنايا كاس الا ربع ديال الزيت. بالنسبه للزيت هاد الزيت هذا غادي ندخلوه شويه في العجينه وشويه غادي نحتفظوا به لتشكيل الكويرات ديالنا. غادي نحتاج لواحد ياغورت طبيعي اولا دانون مسوس. علاش؟ لانني انا جيت نقلب في الثلاجه ما لقيتش عندي بيضه، يعني لقيت عندي غير بيضه وحده احتفظت بها للدهن ديال البريوش. اللي عنده البيض يقدر يدير بيضه ويستغنى على هاد الياغورت، اللي عنده بجوج يديرهم بجوج لان هذا كيعطي واحد الهشاشه زوينه للبريوش ديالنا. كنحتاجو معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه اولا خميره ديال الخبز، 3 ولا 4 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده، نتوما وشنو كتفضلوا على حسب الحلاوه. كنحتاجو قبصه ديال الملحه. كنحتاج واحد خماره من وزن 8 اولا 7 غرام، 2 ساشي فاني واللي تقدروا نعوضوها بشويه ديال النافع وجنجلان اللي عندنا حبيبات ديال الشوكولا نقدروا ندخلوهم في هذا البريوش هذا حتى هما كيجيو لذاذ. وهنايا عندي الدقيق، والدقيق كيبقى على حسب الخليط. بالنسبه اللي كيبغي المكونات مضبوطه فانا هنايا عندي 400 غرام ديال الدقيق. غادي نخدمو قدامكم وغادي نشوف شحال غتدخل ليا في العجينه. ندوزو دابا للطريقه. بالنسبه لاول حاجه غادي ندير الياغورت ديالي من وزن 100 غرام كما قلت لكم. وكما قلت لكم اللي عنده بيضه يقدر يدير بيضه. انا حيت كما قلت لكم ما عنديش عوضتها قانون طبيعي. غادي نحتاج 2 كيسان ديال الحليب ديالي كما كتشوفوا. غادي نحتاج ديك القبصه ديال الملحه كما كتشوفوا. غادي نحتاج الخميره الفوريه، سكر سنيده كذلك، ندير لي ساشي د فاني، وغادي ندوز نخلط هادشي هذا. الخميره تذوب لينا. دابا غادي ندوز شنو غادي ندوز ندير. بالنسبه للزيت اللي بغى يدخلو دابا يقدر يدخلو دابا، اللي يخليه المرحله الاخيره باش ندلكو العجينه يخليه المرحله الاخيره. غادي ندوز دابا ندير الدقيق ديالي. غادي نديرو دقيق، يعني دقيق راه يكون ميزانكم. وغادي ندوز نخدم هذا الخليط هذا بيدي ونتلاقاو من بعد باش نقول لكم شحال هز ليا ديال الدقيق. ها هو البنات العجينه ديالنا من بعد ما عجنتها. انا راني ما دلكتهاش، يعني ما خداتش ليا وقت نهائيا في الدليك، فقط جمعتها ودرت ساشي ديال الخميره اللي بقات ليا درتو وجمعت الخليط ديالي. بالنسبه للدقيق فهو هز ليا 600 غرام ديال الدقيق، يعني زدت 200 غرام على ديك 400 غرام، يعني 600 غرام ديال الدقيق هي اللي دخلت ليا هنا. كنخليو الخليط شويه خفيف. كنزيد الزيت، ها شنو تبقى ليا من الزيت، يعني بقى ليا 4 كاس. هاد 4 كاس غادي نشكلو به العجينه. بالنسبه للعجينه ديالي ها هي كي كتشوفوا كتجي دالكه راسها كما كتشوفوا. فوالا شوفوا كي كتجي دالكه راسها، كتجي فعلا زوينه بزاف. دابا اللي بغى يدهن العجينه بشويه ديال الزيت يدهنها، ما بغاش فقط غادي ندوزو نغطيوها ونخليوها كتشوفوا نخليوها حتى تخمر لمده ديال ربع ساعه ونتلاقاو من بعد باش نشكلوها. رجعنا البنات نشوفوا دابا العجينه ديالنا واش خمرات من بعد ما دازت عليها، يعني ما كاملاش ربع ساعه. هذاك الزيت اللي درناه في الاخير كيلعب دور كبير باش ان العجينه تخمر لينا دغيا كما كتشوفوا.
كما كتشوفوا كتجي مهويه بزاف، كتجي فعلا لذيذه. دابا بالنسبه لهذا الزيت هذا غادي ناخذ شويه ندهن يدي وغادي نخرج الهواء من العجينه ديالي. ها كما كتشوفوا غادي ناخذ شويه ديال الزيت عاود ونحط العجينه ديالي هنا كما كتشوفوا. دابا غادي ندوز باش نشكل العجينه ديالي الكويرات من نفس الحجم. فوالا عادة فهي كتخرج 8 من حجم يعني بلي موين 8 6 غالبا. هذا هو خرجوا لي 8 ديال الكريات من هذا الحجم هذا يعني اللي هو حجم كبير. غندوز دابا للطريقه كما كتشوفوا. غادي نحتفظ بداك الزيت ديالي ناخذ شويه غير شويه يعني ما نكثروش وندوز نديرهم دائريين كما كتشوفوا. غير هو البنات بالنسبه لهاد الكريات هادو الا ما كانوش طالقين راسهم نخليوهم يزيدوا يخمروا شويه عاد ندوزو نشكلوهم يعني بهاد الطريقه نبسطوهم يعني يتبسطوا يعني ما نخليوهاش بيضه كما كتشوفوا هاد السمك هذا. فوالا ونديروهم في واحد اللاطه اللي دايره ليه اوراق الزبده من قبل كما تقدروا نقادوهم. غنكمل بنفس الطريقه الكريات ديالي كاملين كما كتشوفوا. غادي نكملهم كما قلت لكم الا ما كانوش طالقين راسهم نخليوهم يخمروا واحد ماشي يخمروا وانما غير يطلقوا راسهم مده ديال واحد 5 دقائق راه كيكونوا واجدين. فوالا كنكمل بنفس هاد الطريقه هذه حتى ندوز نشكلهم كاملين ونتلاقاو في الطريقه باش غادي نديروا لهم التزيين. شنو غنحتاجو في التزيين؟ عندي هنايا بيضه يعني بالصفر والبيض ديالها ماشي مشكل، كديروا لها شويه الخل باش كتحيد ديك الزفره. عندي هنايا جنجلان بيض اللي عنده جنجلان عادي حتى هو يقدر يديرو. عندي هنايا رقائق اللوز وعندي هنايا شوكولا حبيبات ديال الشوكولا اللي ما عندوش يقدر يستغنى عليهم. بالنسبه للتزيين اللي غندير انا البنات غادي نحتاج واحد الموس وغادي ناخذ هذاك الكرس ديالي كندير له هاد الطريقه هذه. انا غير كما كتشوفوا نقاد الدائره وندوز ندير واحد الخط هكا وواحد الخط هكا. هاد الخط هذا غيساعدني غير في التزيين فقط يعني ما عندوش شي داور اولا كتشوفوا. فوالا ندوز لهم بهاد الطريقه كاملين. غندوز دابا ونشوف الجنيبات الا كانوا طالعين غادي نقادهم وغادي نحافظ على الشكل الدائري ديالهم. ناخذ داك البيض ديالي كما كتشوفوا وندهن بهاد الطريقه ندهنها مزيان. اللي بغى يدير نيسكافي البنات يقدر يدير نيسكافي. في هاد الاثناء هادي نكونوا مسخنين الفران. فوالا كما كتشوفوا بهاد الطريقه. دابا غادي ناخذ واحد الحبه ديال الشوكولاط اولا 3 الحبات باش يبانوا لنا. فوالا كما كتشوفوا بهاد الطريقه وغادي ندوز نزين. بالنسبه للتزيين يعني في هذا المربع وهذا المربع المقابل ليه غادي ندير جنجلان وهادو اللي من هنا غادي ندوز ندير حبيبات ديال الرقائق اولا عفوا رقائق اللوز. كيجي الشكل ديالها زوين بزاف. هاد البريوش هذا كما كتشوفوا هذه هي الطريقه اللي كنديروا. غادي ندوز ندير واحده اخرى قدامكم.
كتجي زوينه. ونكثروا لهم البيض. هذا هو الشكل النهائي ديال البريوش ديالنا، كيجي فعلا رائع ولذيذ بزاف كما كتشوفوا. كيجي شكلا زوين وحتى في المذاق كيجي رائع، كيخرج كميه مزيانه. بالنسبه ليا انا درتهم كبار فراه خرج ليا هنايا 8 ديال الحبات، الا درتوهم صغار فراه كيخرج لكم اكثر من 16 القطعه. دابا غادي ندوز نفتح معكم وحده باش نوريكم كيفاش كتجي. فوالا شوفوا كيفاش كيجي، يعني بحال محمر. كيجي زوين بزاف رائع. كنتمنى انكم تجربوه. كيجي القوام ديالو بحال القطن كما كتشوفوا. انا راه فتحتو لكم باقي سخون، يعني واخا سخون كما كتشوفوا راه ما معجن ما والو. فوالا هو. كنتمنى انه الى عجبتكم الوصفه ما تنساونيش من جيم وابوني اللي مازال ما تابوناش في القناه، وبارطاج باش تعاونوني باش نكمل الشروط. وشكرا، الى وصفه اخرى ان شاء الله.